السلام عليكم الناس الكل، مرحبا بكم في قناتي أشرف الطرابلسي على اليوتيوب. بكل صراحة قاعد ندور نشوف في خبر يوجع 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 على الآخر، ما نجمتش نبقى ما نسجلش الخبر هذا. باش نوريكم التصويره نتاع الخبر وبعد انتم بعد نقرا لكم الخبر كامل. هذه هي الصوره، ثبتوا فيها البلاصة هذه، ثبتوا فيها bien bien البلاصة هذيك، ثبتوا فيها باش نحكي لكم عليها بالقدا بالقدا. باهي، طفلة عمرها 10 سنين توا طاحت في قمة، حاشاكم، مصب ذاك في البحر الأزرق، ما لقاوهاش. القمة تصب في سبخة، يعني بعيدة كيلومترات. عاملين travaux ومسكرين القمة ب contreplaqué. قمة الاستهتار. الحماية قال كي لوجوا، حسب ما نقرا في التعليقات، حسب ما قاعد شفته في التعليقات، انه الطفلة توفيت، ربي يرحمها. الى متى؟ الى متى يا كلاب؟ الى متى الدم التونسي والا الروح متاعنا لا شيء كاينها ذبانه وتوفيت؟ طفلة عمرها 10 سنين. باهي، ريت انا تو نقرا، بقيت نسال كي وشفت برشا عباد نعرفهم، بقيت نسال فيهم، قالوا لي انه الطفل اللي عمرها 10 سنين تلم هي وامها في الدبابز. مهنة شريفه على الاخر، يلموا في الدبابز باش ينجموا ياكلوا يا كلاب، باش ينجموا ياكلوا. فما travaux غاديكا، فما travaux، الليل طاح، اي انسان مكان الطفل هذيك كان نجم يتعدى من البلاصة هذيك ويتيح ويصير له كيما صار للطفله هذه. الطفلة طاحت توفيت، حرقه كبيرة وكبيره وكبيره برشا عند الام. العباد الكل مصدومة. تو قاعد نقرا في التعليقات وانا منهم. اقسم بالله يا جماعة، اقسم بالله قاعد نسجل فيديو من غير ما نشعر، ما نجمتش، حبيت نتكلم. شكون باش انا تو شكون باش نعارك مثلا؟ باش نعارك الدولة؟ باش نعارك الجماعة اللي بتاع travaux اللي خلاو الحفرة محلولة وحطوا عليها contreplaqué وخلاها الطفل اللي تحت ماتت؟ انا تو باش نخزر الدموع الام، تو امها فاش تحس في اللحظة هذه؟ امها تو في اللحظة هذه شنو تحس؟ يا مستهترين، الله لا يربحكم ان شاء الله، الله لا يربحكم. انتم ولادكم يقراوا في اعز قرايه وعايشين اعز عيشه، ومعناها عيشه فوق الخيال، والاخرين يموتوا لا الله لا ماتوا. 10 سنين، 10 سنين البرة ما زالت في قمة البراءة. 10 سنين هي ما تعرف حتى شيء. ندادها راهم راقدين تو، ماكلين شاربين، يصبحوا يقراو، لبستهم بجنبهم. نحكي في الدول المتقدمة. احنا 10 سنين تلم في الدبابز مسكينة، وهي تلم تعاون في امها، هي تعاون في امها، طاحت في القمة حاشاكم اللي هي تهز كيلومترات السبخة. شوف اش حست، شوف شوفك التيحة هذيك اش حست الطفلة. انا عملت الفيديو هذايا نحب الدولة التونسية تتحرك باش اي كلب. باهي، اغزروا لي يا جماعة، انا كيفاش نفسر لكم؟ انا ما نجمش، نحب نسجل الفيديو ده باش نحكي عليه بها. باهي، اي كلب يستهتر بالشعب في اي domaine مكانه السجن، ونحبوا تتحل تحقيق فوري في الحادثة هذه ونشوفوا شكون المتسبب رقم واحد انه يخلي الحفرة هذه الكبيرة على الاخر. تشوفوا الزحفة، التصويرة باش نحط لكم déjà. شوفوا شوفوا يا عباد، شوفوا يا عباد ربي شنو هذا، شوفوا العباد كيفاش، وشوفوا معناها بالحق حاجة. شوفوا الحفرة، شوفوا معقول هذا؟ شوفوا الحفرة يا جماعة، نغزر هذيك اللي تحت فيها، هذيك هي الحفرة اللي تحت فيها الطفل، هذيك هي الحفرة. تو أمها الله أعلم. يا مسؤولين، يا مسؤولين، الناس الكل تحرك. تشوفوا أم الطفلة، الطفلة تو حسب ما أنا نرى، حسب ما نقرا في التعليقات، راني مازلت مانيش، معناها حسب ما نرى في التعليقات قالوا ربي يرحمها، والناس اللي قراب غاديك إن شاء الله ربي يرحمها، وإن شاء الله عصفورة من عصافير الجنة إن شاء الله. مازلت صغيرة الطفلة، مازلت بريئة كما نقولوا احنا. إن شاء الله ربي يرحمها، إن شاء الله ربي ينعمها. ان شاء الله ربي يهلك كل واحد يتسبب في ايذاء اي شخص مسكين لا حول ولا قوة له. شم. تحرك يا حكومة، تحرك. والمسؤول هذايا ولا المسؤولين والا الجماعة الكل تتوقف الكل ويفتح تحقيق فوري باش نشوفوا ملابسات كاملة نتاع الطفلة هذه. الدنيا والله العظيم كان تراو في التعليقات شيء يبكي، شيء يحزن على الاخر. انتم juste تخيلوها كيفاش الطفلة معناها طاحت، واللحظات الاخيرة قبل ما تتوفى ان شاء الله ربي يرحمها. على كل ان شاء الله ما كنتش طولت في الفيديو هذايا، ان شاء الله ربي ياخذ لها حقها ساعة، ربي سبحانه هو اللي ياخذ الحق، وان شاء الله احنا لهنا حتى بصوتنا ناخذوا لها حقها، وان شاء الله الدولة والمسؤولين والامن يفتحوا تحقيق ويحاسبوا الناس المسؤولة الكل على اللي يحدث هذا. على كل ان شاء الله ربي يرحمها وينعمها، وان شاء الله لقيت ما نحكي بالحق، ما لقيت ما نحكي، خاطر كل يوم نشوفوا كارثة، كل يوم نشوفوا حكاية. قدر الله ما شاء فعل. ان شاء الله ربي يرحمها، والله لا تربحكم يا مسؤولين، الله لا تربح اي واحد يستهزئ، اي واحد يتهور، واي انسان يستهتر بحياة شخص اخر. السلام عليكم الناس الكل.